مرحبا وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد على القناة. معكم أنا هبة وأكلة جديدة لليوم. واليوم أكلتنا كتير طيبة بما أنه قرب رمضان، فحنعمل قطايف عصافيري. أكلة كتير لذيذة وسهلة بخطوات بإذن الله رح تعجبكم. تابعوا معي الفيديو لحتى نعملها مع بعضنا البعض. حنبدأ ونقول بسم الله. عندي هون بالخلاط الكهربائي حنزل كوب و3 أرباع من الماء الدافئ، ورح زيد عليه معلقة من الخميرة، وحنزيد معلقتين من السكر. حنحركهم مع بعض، نستنى عليهم لحتى هيك الخميرة تتفاعل وتصير جاهزة للاستعمال. الخميرة صارت جاهزة، رح ضيف عليها كوب من الطحين، حزيد عليهم نص كوب من السميد الناعم، رشة ملح صغيرة، حنضيف عليهم نص معلقة من البيكنج صودا. وكل هالمكونات رح نخلطهم مع بعضهم البعض بالخلاط الكهربائي. شايفين قد ايه سهلة بالخلاط الكهربائي؟ كلها هالمكونات مع بعضها البعض، يعني ما بتاخد وقت كتير، سهلة التحضير. أهم شي إنه نخلطهم منيح وبشكل جيد لحتى أحصل على القوام يلي أنا بدي إياه، ورح أتركها على جنب تقريبا 20-25 دقيقة لحتى ترتاح. على نار متوسطة حنجيب المقلاية اللي بدنا نستعملها بصب القطايف، وتكون نوعية جيدة ما تلزق. والقطايف أنا حطيتها بهي القنينة البلاستيكي لسهولة الاستعمال. إذا أنتي ممكن ما بتعرفي كتير تتحكمي بالاستعمال كيف تعمليهم كلهم مثل بعض، ممكن تعملي فنجان قهوة أو كبجاية صغيرة، الشيء اللي أنتي سهل عليكي. مجرد ما حطينا القطايف حتبلش الفقاعات تطلع على سطح القطايف. إذا حتدققوا على الصورة، هاي الفقاعات معناها عجينتنا ممتازة والشغل فيها حيكون بإذن الله سهل. هاي الفقاعات بتبلش تكتر، وشوي شوي حتبلش إنه المادة الطرية تتلاشى ويتشكل عنا قرص قطايف كتير بشهي وجاهز إنه ناخده. حنحطه بصحن، وأهم شي إنه يكون عنا منشفة مطبخ نغطي فيه القطايف عشان يحافظ على طراوته. حنتابع العملية لحتى نخلص كل الكمية يلي عندي. وهلأ كمان حنصب وجبة تانية. العمل بالقطايف كتير ممتع عن جد وكتير سهل، متى ما اتبعتي المقادير والطريقة عن جد رح تنبسطي فيها. وللقطايف عدة طرق وعدة يعني إضافات. ممكن ناس بتحط بيكنج باودر، ناس ما بتحط، ناس تحط خميرة. انت المهم تعملي الطريقة اللي بتلاقيها سهلة إلك، لأنه هي الأكلة كتير طيبة، وخاصة هلأ قرب رمضان. يعني خاصة للمبتدئات بالمطبخ لازم يكون عندك الطريقة اللي بتحسيها سهلة إلك، أو يعني هي ممكن انت تقنيها. هلأ بالنسبة للحجم الكبير من القطايف، نفس العجينة بس كبري المقدار، فبيطلع معك هذا الحجم مثل ما لكم شايفين. هيك كبرنا لما صبينا القطايف، كبرنا قطر الدائرة، فطلع عنا الحجم يلي بدنا إياه. وهي قطايفاتنا خلصت الوجبة اللي عملناها. مغطينهم بفوطة المطبخ حتى شوفوا لونهم من الجهة الثانية هيك أشقر ما أحلى. وعنا جميع المقاسات. وهلأ رح جرب معكم وحدة، شوفوا قديش طرية وبدها تسكر معنا يعني بسهولة. صارت جاهزة إنه نحشيها باللي بدنا إياه. بالنسبة لحشوة القشطة أنا حاستعمل هي العلب، بجيبها جاهزة بحطها بالبراد
ضروري تحطيها بالبراد إذا بدك تستعملي هدول العلب مشان تتماسك، أو فيكي تعملي على إيدك قشطة. وبدنا طبعا فستق حلبي للتزيين، فحنجيب الفستق الحلبي الكمية يلي بدنا نطحنها حنحطها بمحضرة الطعام، وحنبلش إنه نطحنها على الدرجة اللي أنتي بدك إياها. بدك إياها ناعم، بدك إياها فيها شوية قطع، على حسب أنتي ما بدك. أنا هيك هاي الدرجة منيحة إلي، بزين فيها وبحتفظ بالباقي بالبراد. ولسهولة حشي القطايف أنا استخدمت كيس الحلويات اللي منزين فيه الكيك، حنحشيهم ونزينهم ونقدمهم بإذن الله. وهي طبقنا لليوم خلص بعد ما حشينا القطايف وزيناهن بالفستق الحلبي وقدمناهن بطبق التقديم، وإضفنا الورد المجفف هيك بيعطي إضافة حلوة، والقطر على جنب كل واحد بيضيف الكمية يلي بيحبها والمناسبة إله. طبق بجنن، طبق بياخد العقل، ضيافة بأي وقت من السنة، لكن برمضان بيكتر الطلب عليه لأنه يعني هيك طبق شرقي مميز من الحلويات المميزة بالبلاد العربية. هلأ صار وقت بدنا نجرب. حآخد كمية من القطر نضيفها هيك على قطايفاية، يا سلام، شي بياخد العقل، منظر بيدوب القلب. وحنقول بسم الله وحنجربه، وعن جد ما بتتخيلوا قديش طلع طيب. بتمنى يكون عجبكم الفيديو، بتمنى تدعموني بلايك وشير وتعليق، وإلى لقاء بفيديو جديد بإذن الله.